درنا يعني مقابله نقدر نقول تنافسية بين يعني زوج مدرستين يعني كبيرة في ال football national. الحمد لله راضي بالنتيجة، مهما يعني كانت الشوط الثاني كان شوية صعوبات علينا، ولكن اليوم نقول راضي بكل مقابله وراضي بكل لاعبين. ما تنساش عندنا اربع لاعبين اللي خلينا العام اللي فات، 90% تاع التشكيلة تبدلت، خلوا اربع جولات ولا خمس جولات. ان شاء الله يدخلوا كيف يقولوا le plan de jeu qu'on va mettre en place يكون احسن. On a fait un très très bon match vu les occasions اللي جاونا، ما عرفناش كيفاش نسجلوهم بالهدف. خويا نشكر كاع اللاعبين على المجهودات، نشكر ال public. مازال championnat طويله، c'est le premier match. ان شاء الله va oublier ce match، va préparer الماتش اللي هو جاي. الحمد لله، اليوم ماك تشوف المباراة تاع اليوم ما راحتناش، نقول لك انا النقطة اللي راح تخلينا نزيدو نخدموا ونزيدو ندو ثقه، parce que نشوف le groupe تاعنا بالك راه مبدل 70%.